بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة العاديات مكية فزبر وزبر سبع سين زبر سطر سبع سطر نون زبرنا سبع سطرنا بازر بي سبع سطرنا بي ها خريزر هي سبع سطرنا به جيم ميم زبر جم سبع سطرنا به جم عين ألف دو زبر أن سبع سطرنا به جمعا أغر قف سبع سطرنا به جمعا همزة نون زر إن نون لام زبر نل إن همزة نون زر إن إن سين ألف زبر سا إن الإنسان نون زبرنا إن الإنسان لام زلي إن الإنسان لي وبا زبوب إن الإنسان لوب بازر بي إن الإنسان لربه ها خريزر هي إن الإنسان لربه لام زبر له إن الإنسان لربه له كاف زبر كه إن الإنسان لربه لكه نون واو پیش نون إن الإنسان لربه لكنون دال دو پیش دون إن الإنسان لربه لكنود أغر خف إن الإنسان لربه لكنود